قواطي قاعد تلمها. هسه احنا المن الملبس؟ ما عليه. الهدوم؟ العملي. المن هسه صرفن المن؟ الجهالي. هالقواطي جهالك؟ إي نعم. والحكي كان يقول اشرب بيهم. الشغل ما بيعب. شنو ما بيعب؟ الشغل ما بيعب. لا، الحج يقول نلمهن نشرب بيهن القواطي. بس انا مطر جهالي. انت ليش ما تفكر تجيب لك ملابس بيهن؟ تجيب لك علاقة بيهن، تغير وضعك، انت شاب، باو على هاي الشباب، والله مكسورين خاطرنا احنا عليك. بو عليه. بس انت ما تريد، يعني النصيحة انت بعد مشيت. تاج راس ابو مصطفى. ابو مصطفى. ابو مصطفى. شلون الله يعزك. اصحاب السوق. هذا بعمر صغير ومشى ويا اصحاب سوق، فمشت يعني بنيانه مشى بالاعوج، ما مشى بالصح. طبعا احنا نجيبها لنا. احنا يقولون انت تجيبها لك بيدك. اي تجيبها لك. تشيل وضعك انت. انا الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. موظف بالكهرباء. ما شاء الله. ونعمه، وهسه عندنا منطقة طافية قاعد نشتغل عليها. زين، السنة شلون الكهرباء ان شاء الله؟ نحمد الله ونشكره.